طبعا الى جانب هاد الممثلين كتحضر معنا ممثلة زاكوريه اصيلة ابنه هذه المدينة، وهي السعديه، حاضره معنا هي وبنتها عيشه وولدها. تصفيقات على السعديه وعلى بنتها عيشه. وهكذا كيتاكد على ان مدينة زاكوره عندها الممثلين اللي ممكن انهم يشرفوا السينما المغربية، وهذا الفيلم دليل على ما قلت. هذا النهار كبير، هذا الدوار اللي انا المقدم ديالو، وفاش غادي نشوفوا مجموعين هذا الفيلم المغربي اللي تصور عندنا في هذه المنطقة، وشحال من واحد منكم شارك في التصوير ديالو. الله يجازيكم بخير، ضربوا الرش على هاد الناس. التوصل إليها. نستمع للسيد عبد الكبير العلوي المدغري. ملتقى القدس الدولي نجح باعتبار الأهمية التي حظي بها من طرف جلالة الملك محمد السادس رئيس لجنة القدس، الذي أبى إلا أن يوجه رسالة سامية للمؤتمر الملتقى اعتبرها المشاركون وثيقة أساسية، وأيضا حضور فخامة الرئيس محمود عباس في هذا الملتقى والخطاب الهام الذي ألقاه، وأيضا حضور ممثل عن الأمين العام للأمم المتحدة وحضور الأمين العام لجامعة. ألو oui، سي محمد، هذا داوود. أنا في تيمتيك، جيت على داكشي ديال المهرجان السينما زاكورة، غادي نشوف موحى. واخا صافي، أنا غادي ندخل من دابا واحد يومين ولا 3 أيام إن شاء الله. OK علي، تبارك الله عليك. السلام عليكم. عليكم السلام. على السي المخرج، مرحبا. غادي تصوروا شي فيلم جديد ان شاء الله. قول لي، بان لك موحى؟ بان لي هاد الصباح. ياك شي باس ما كان؟ لا شي باس ما كاين، بغيت غير نشوفو. يقدر يكون في الدار. وشوف على الله. عافاك ما تنسانيش في الفيلم ديالك الجديد. ما يكون غير الخير ان شاء الله. لاباس؟ كاين الوالد؟ لا ما كاينش. وفين مشى؟ مشى للخدمة. وما عرفتش امتى غادي يرجع؟ لا ما عرفت. الا جا قولي لي داود سول فيه. واخا. اجي اجي. اهلا سي داود، ما عقلتيش عليا واقيلا. انا علي، انا اللي مثلت الدور ديال العبد في الفيلم ديالك. الله انت عقلت عليك. قول لي ما بالكش موحى؟ موحى سولت عليه في دارو. سولت عليه بنته دروكا، قالت لي راه مشى للخدمة. النمرة ديالو عندي، راه نشوف. صفر 6 61 53 47 95. الو الو سي موحى، هذا داود المخرج ديال فيلم بازوليني. اياه انا تنتسناك في باب الدار. سولت عليك البارح وقالوا لي مريض. ايوا الساعة لله. وفت لك الفيلم البارح. ايوا مرة أخرى إن شاء الله. تفضل سي داود، تفضل. المهم سي داود، أنا ما نخبي عليك ما والو. أنا راه ما مريض. من نهار سالتي الفيلم ديالك وأنا في المشاكل. أنت شوف، ياك قلتي لي ملي غادي تساليو الفيلم غادي تريبو كاع الديكورات، ريبتو كلشي وخليتو الجامع. هادشي تصور ملي كانوا اهل الدوار كيريبو الديكور ديال الفيلم. شوف العديان ريبو كلشي وخلاو الجامع اللي في الارض ديالي. الناس ديال الدوار ولاو كيقولوا هاد الجامع ولا هو الجامع ديال القبيلة. ها القدام وها الفقيه واقفين تيتفرجوا، ما خلاونيش نريبو. كيفاش انا غادي نرد الارض ديالي لا مالا بالجامع؟ وانت عارف بلي حياتي وحياه ولادي هي الفلاحة. هذاك الجامع راه غير ديكور ديال السينما، ماشي جامع ديال بصح. عقلتي نهار كنتي تتصور الفيلم ديالك وبداو الناس تيدخلوا يصليو فيه، يا قلت لك نديروا ليه شي قفل وبديت تضحك عليا وقلتي لي غير خليهم. ها هما دابا استعمروني، ولا عندهم داك الجامع هو الجامع القبيلة، حتى واحد فيهم ما بغى يريب. وهضرتي معاهم في هذه القضية؟ عييت ما نهضر معاهم، باقي لي غير الفقهاء الزاوية هما اللي مازال ما هضرت معاهم وسولتهم. بالحق غدا السوق نتاع تمكروت غادي نديرها حجه وزيارة. الو oui، واخا راني جاي. السي موحى اسمح لي وتمشي؟ واخا بركة الا قضيتو الغرض غير نتوما. سي داود، ايوا خليك تتغدى معانا. سامحي لي زربان شوية. ايه عمر، بوس بوس عمي داود واجا عندنا. عمر تبارك الله كبر غير من الفيلم اللي هنا. ايوا انت كتشوف السي داود الوقت دغيا كيدوز، ما خاصو غير شي ختانه فعلا تاركه. زيد زيد السي داود زيد. السي موحى غادي نعيط عليك ان شاء الله. وعندك تنسى. ويكون خير ان شاء الله. رجعنا في الله. مرحبا بالسي موحى. اهلا. ايوا زارتنا بركة ونهار كبير هذا. ياك ما تضرات لك شي حاجة؟ الا كان شي ما نقدير احنا موجودين على الراس والعين. ايوا انت غير قابلني. يا ما عرفنا باقي شكون اللي مقابل الاخر. واش انا اللي كنجي لباب دارك ولا انت اللي كدير دوره وكتجي لهاد الجامع؟ الجامع الا جيت ليه راه ديالي، حيت الارض فجنبني ديالتي. كانت ديالك وكان فعل ماضي مضى يا سي موحى، دابا ولات ديال القبيلة. وما القبيلة وارثه معايا ولا؟ سي موحى لهلا يقلقك، اجي نقول. ما عندك الصلوات الله الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله. موحى واش دابا انت محتاج المخرج عاد يقول لك ولدك راه كبر نضيها فيه؟ يا ربي ترحمنا، يا ربي تنصرنا على القوم الظالمين، يا ربي تاخذ فيهم الحق. يا موحى الله يهديك، راه الدراري اللي قدو كلهم تختنوا، هو مسكين بوحدو اللي بقى في الدوار. واش باغي تضحك فيا الناس؟ ها انا ما بقى ليا وجه باش نخرج قدام العيالات. عيشه زيدي يا بنتي في داك المشقوف. عيشه قعدي الارض. السيد راه دوخو الجامع ونسانا ونسى ولدو، وقيلا غادي ينسى حتى راسو كاع. عيشه زيدي في التلفازه زيدي. هما عندهم يعني مفهوم ايجابي 100%. شكرا على كل هذه المعلومات. غادي نوضي نوضي قولي لباك العشاء راه واجد. على الاغنية المغربية، يعني الى جانب العيطه اللي كتقنوها طبعا ما فيها الاغنية المغربية العصرية. بغيناكم الان تغنيو لنا شي حاجة من الاغنية. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. لفقيت الزاوية الله يجازيك بخير. راه الزاوية سيدي قدامك. السلام عليكم. وعليكم السلام. كاين لفقيت الزاوية؟ كاين ولد اخي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما في الوجود من أسرار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد قطرات المطر. السلام عليكم. وعليكم السلام. كاين شي ما نقضيو؟ الله يجازيك بخير، جيتك على واحد المشكل وبغيتك تنورني. تفضل وعد. أما هو مالين السليمة مالهم؟ بناو ليا واحد الجامع في الارض ديالي. اييه. في الاول قالوا لي بغيناك تكري لنا الارض ديالك باش نبنيو عليها ديكور ديال واحد الفيلم، داكشي ديال السينما. فهمت. وقبلت. ملي قبلت اسيدي ناضو بناو عليها ديكور ديال واحد الجامع، ومع المدة بداو الناس كيصليو فيه. ودابا داك الجامع بغيت نقول لك ديكور ديال الجامع اللي بناو في الارض ديالي من كان عايش. داك الجامع نعم اسيدي ملي سالاو الفيلم الناس القبيلة ريبوا كاع الديكورات الا الجامع. بغيت نقول لك الديكور ديال الجامع. وجابوا ليه فقيه يقابلو ويصلي بالناس. انا الله يجازيك بخير بغيت نعرف كيراش تتقول في هذه القضية. اسمك الله موحى. اسمع موحى، انت قدمتي واحد العمل طيب لانك ساهمتي في جمع الناس لاداء الصلاة بشكل جماعي. الناس ولاو كيتلاقاو، والمسجد هو فضاء للتوحيد والعبادة والمعرفة النافعة، وهو مركز اشعاع روحي، كذلك مكان لارشاد عقائدي وتوحيد ديني، وهو المكان المقدس لاداء الفريضة العظمى الا وهي الصلاة. بل اكثر من ذلك، مدرسه لتلقين احكام الشريعة وتعاليم الدين الحنيف. الفقيه الله يجازيك بخير، واش انا دابا داك الجامع يمكن لي نريبو ولا لا؟ ولهذا سميت المساجد بيوت الله لسمو مقاصدها الإنسانية الشاملة، فحرص الإسلام على بناء المساجد وتشييدها لإعلاء كلمة الله العليا. إن المساجد لله فلا تدعو مع الله أحدا. الفقيه راه ماشي جامع، راه ديكور ديال السليمة. ومن بنى مسجدا يذكر فيه اسم الله بنى الله له بيتا في الجنة. سي موحى، أنت راجل محظوظ، وفقك الله لما فيه الخير وجعلك من عباده الصالحين، وتقبل الله منك ما جئت به لنصرة الدين. اسمع مزيان اش غادي نقول لك، إياك ثم إياك تزيغ عن الطريق المستقيم، وعندك يغرك طموع الدنيا، هذاك راه غير متاع الغرور، متاع الدنيا تيجر الإنسان لطريق جهنم والعياذ بالله. وإلا هديتي أرضك في سبيل الله، هذا كيبين باللي انت راجل قانع وقلبك شبعان بالايمان. اياك ثم اياك يغرك الشيطان ويضحك عليك وتندم على ما درتي. نسى الدنيا وفكر في الاخرة، فكر في الخير الكثير اللي غادي ينزل عليك وعلى وليداتك. السلام عليكم. وعليكم السلام. اجا السي موحى، هادشي اللي قال الفقيه ديالكم ما عجبنيش، حيت ما فهمنيش مزيان. انا تنهضر معاه في شكل وهو تيجاوبني في شكل. انا راه بغيتو يقول لي واش داك الجامع يبقى ولا يريب. وانت اش دار ليك في القضية؟ انا قبل ما نحكم خصني نمشي نشوف ونعاين باش يكون الحكم ديالي مبني على ادلة ملموسة ونبرأ الذمة ديالي. الانسان خصو يشوف بعينيه وخصو يكون حاضر وما يتسرع في الحكم ديالو. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. ولد مزهرة الله يعاونو. جابك الله اخويا موحى، هكا وتشد لي هاد l'enterre. نشوف هاد الراديو مالو. ياك ما خاصها الحجرة. وما عرفت صاحبي، ما عرفت. اقول لي واش عقلتي على الفيلم الاخر فاش خدمنا انا وياك؟ الفيلم ديال المغاربة. ايه، انا اللي مشيت خدمت معاهم في الديكور، هو اللي سال الفيلم جبنا كاع الديكورات مع هذا الجامع. الله اخويا، اش درت لكم؟ قارينها فيها حسيفه، ريبتو كلشي وخليتو لي انا مشكل بالدخله. كنت عايش بخير وعلى خير قبل ما يجي داك الفيلم المنحوس. انا خويا محا راه ما بانت ليا حتى شي مشكلة عندك في هذه القضية. سير هز فاس وريبو هذاك بعدا راه ماشي جامع بالمعقول. ايه، ولكن ملي مشيت عند الفقهاء الزاوية قالوا لي بلي داك الجامع دابا ولا جامع بصح، وارضي هديه في سبيل الله. اش هاد التريتي؟ واش الريب ويعاودوا المخهم؟ اسمع محا، راه الحل الوحيد الا بغيتي الارض ديالك ترجع ليك، الحل الوحيد اللي عندك هو هذا الشيء اللي قلت لك. يوا بقى حل فمك حتى يديوها لك. موحى اتكلم عليه. اقول لي يدخل. مساء الخير موحى، وجد راسك للمهرجان. شوف شوف، هاد العام غادي يكونوا بزاف ديال الفراقي وخصنا نحمروا وجه القبيلة. شتي ارضي قبل من الفيلم شحال كانت زوينة. المقدم ديال الفرقة بغى يشوفك على قضية المهرجان وخصنا نمشيو عنده غدا. شوف ساقيه، وسمعتيني اش قلت لك؟ بسم الله عمي. شكرا بنتي، غير سامحوني باقي بغيت نمشي نعلم الاخرين. محا وعيدنا غدا. عيشه اجا بنيتي، حتى الطاس واجي قعدي حدايا. شوف يا بنيتي، الا جاب الله مد وإياكم تفرطوا في ارضكم، وعمركم ما تكريوها لصحاب السليمة. صحاب السليمة ما فيهم ثقة. حتى عمي داود بابا ما فيه ثقة. كلهم بحال بحال، غير صحاب حاجتهم. محا محا، ايوا العشاء راه واجد. والله اخويا علي ما باقي عرفت ما نسبق ولا ما نخر. حتى الفقهاء نتاع التنقروت ما عطاونيش راس الخيط. نسى كل شيء. شوف خلينا نمشيو لمراكش نفوجوا شوية، شايل لا 7 رجال. فكر دابا غير في دقه السيف. يا واد الدقة اللي نازله عليا. أدا محا، ياك ديما كنتي انت هو الاول، مالك هاد المرة بغيتي تخلى على الفرقة؟ انا راه ما كاين اللي مروني قدوك الرهوط اللي بغا يديو ليا ارضي. اما المهرجان ديالكم راه ما داخل ليا من هنا ما خرج ليا من هنا. اش داني نخليهم يبنيو فيها شي جامع؟ الجامع تاني. شوف عرفتي ما دير، هذيك الارض دير بحال صدقتيها والسلام. نصدقها؟ راه هي ما مناش معيش الدراري. وراه عندك في هذه المسالة الاجر. الاجر الاجر. ايوا استغفر الله، استغفر الله تعالى، استغفر الله. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، استغفر الله العظيم. وحنا 20 في الفرقة، هما بغاو غير 14. الا نديرو العود نعرفو اللي غيمشي واللي ما غاديش يمشي. انا ما غاديش بلا عود، انا بغيت ارضي ترجع ليا. غادي نرد الخبر على القيد، ولكن راه ما غاديش يعجبو حال. لعب بزدز وارضي ما يردهاش ليا. كلام قاصح هذا السي محمد. الرئيس العربي، الا ما دير بحال ما سمعتي والو. محا اجي اجي، اش هاد الكلام كتقول؟ واش بغيتي تجبد راسك الصداع مع المخزن؟ واش نمشي نشطح وانا مدقوقه فيا حتى العظم؟ وهذيك ارضك عندكم الحق كيخلصوك فيها. ومشيت وقالوا لي دعي القبيلة باش يتسنى 15 ولا 20 عام. مرحبا, bienvenue. Alors ici c'est notre village fortifié. Alors on va continuer s'il vous plaît par là. Alors là, s'il vous plaît, qu'on voyait derrière moi, ça c'est la mosquée qui était construite, c'est le reste d'un décor d'un film qui était tourné dans notre village. Et qu'on voyait le tournage, il était fini il y a longtemps. Les villageois, ils viennent prier ici. C'est devenu un vrai mosquée de village. Alors c'est par là. Et là, par exemple, comme vous voyez, derrière là-bas, de l'autre côté, ça c'est la grande porte principale du mosquée. C'est la porte pour les gens qui viennent pour prier. Mais par exemple, quand vous voyez cette porte-là qui est derrière, la petite porte, c'est la porte pour les visiteurs. Voilà. Alors, s'il vous plaît, on va rentrer pour... Oh, cet homme, c'est le fakir de village de la mosquée. Il a joué dans le film marocain, Pazilouini. Et regardez-le encore, il prend le costume du général romain. Il est très pauvre et misérable. Soyez généreux avec lui. Allez-y, madame, prendre une photo avec lui. Allez-y, madame. Un photo pour toute la famille. نعيمة استري معايا. عارف هاكاتي. دوري لا جري اختي راه هز الماء. علاش ما تعطيني شوية كرومه نخدم مع ولدي السعيد؟ لا يا اختي نعيمه ما نقدرش. ويلي بغيتي واحد يتقلق، هو هاد الايام غير هز شوكتو للسما، خصو غير معامن. قولي لي سرقوا الجيران وما عندك علاش تخافي، راجلك محمد واخا قضية الجامع. لا يا اختي واخا هكاك ما نقدرش، واحد يتقلق. شنو ولدي؟ عمر عمر سخني لي هاد المطلوضو. واخ موحى اجي شتي كان باقي قلتي لي والو. مشيت لعندهم. ايوا واحد قال حرام والاخر قال لك خصو يشوف بعينيه. اش بغى يشوف بعينيه؟ الدري؟ لا الجامع. وعلاش بغى يشوف الجامع؟ باش يقول لي واش يريب ولا لا. اري اري لي هذاك المقراج. كلهم عاونونا، بغينا نصبغوا الجامع. سير يا من عاونتينا، لهلا يشفي فيك عديان ولا يتلي بيك زمان، بجاه النبي العدنان عاونونا بغينا نصبغوا الجامع. فتحة لهاد المؤمنة، سيري يا لالا الله يعطيك دار بجوار سيد الأبرار. سيري يا لالا الله ينقي طريقك من الشوك، بجاه الأنبياء والصالحين زايرين إلى زاروا قدامهم ساروا لله، زايرين إلى زاروا قدامهم ساروا لله، قدامهم ساروا لله، والمؤمنين إلى عونوا، والمؤمنين إلى عونوا، أجرهم عند الله، أجرهم عند الله، الله يكرم من كرم، آمين، ويجود على من جاد، آمين، جاء سيد العباد، آمين، الزايرين إلى زاروا، الزايرين إلى زاروا، قامهم ساروا لله. اش كاين؟ كيجمعوا باش يصبغوا الجامع. صافي الجامع درتوه في كروشكم. الناس جابوا الفقيه يمثل دور فقيه في الفيلم وصدق دايرها بالصح. عندك يدعي فيك. والله ما تفرق على داك الجامع على ارضي يحط نشطب به الزلقه. والله الا قال لك نصبغوا الجامع. جاي تاني على قضية الجامع، راني كنفهمها وهي طايرة، وأي حاجة وقعت في هذا الدوار راه تيسبق ليا الخبار، وتنعرف بنادم باش تغدى وباش تعشى وفاش كيفكر، ونقول ليه فاش كيفكر قبل هو ما يفكر. راه المخزن هذا ماشي اللعب. لهلا يخطيك علينا ولهلا يخطي عنا مخزن. بغيتك الله يجازيك بخير توقف معايا وتعاوني حتى نرد الارض ديالي. نرد الارض ديالي؟ انت عندك ساهله، القضية راه عندك فيها مشكل كبير. عرفتي اشنا هي هادي؟ هادي هي الرخصة ديال التصوير ديال الفيلم اللي جاتنا من المركز السينمائي من الرباط. وهاد الورقة تعطيك الحق باش تبني الديكور، يعني الديكور اللي فيه الجامع، وما تعطيكش الحق باش تريب. وإلا بغيتي تريب خصك تجيب الرخصة ديال الترياب. ايوا عطيني هذيك الرخصة واللي طلبتيها موجودة. ما في دياش، خصك تجيبها من الفوق ويكون مسيني فيها المدير ديال السليمة بنفسه. وفين انا غادي نلقى هذا المدير؟ في الرباط. بيع الموتور وشد الطريق. يلا سير بحالك، هادشي اللي قلت لك هو اللي كاين. يلا. راه غير ديكور ديال السينما عارف قيه. على حساب هذا المنطق انت وضعتي ارضك رهن اشارة مجال ابداعي، وهاد صحاب السليمة قاموا بالعمل ديالهم وجزوه وسالاو، ولا جامع صالح للصلاة والتوجيه والوعد والارشاد وليس لقين مبادئ الدين. زيد الفقيه زيد، شوف بعينك وانت حكم. يلا سيدي زيد. زيد الفقيه زيد، لا دخلنا عليك بوجه الله. واش هذا جامع؟ ها انت شوف بعينك شوف. في هذه الحالة كيتعتبر صدقة جارية، وسيعوضك الله سبحانه وتعالى بما هو أكثر، والحسنة يؤجر عنها صاحبها بالعشرات. ومن ناحية أخرى هذا قدر، والقدر بغى هذا المسجد يكون هنا، والسبب هما أصحاب السليمة. سمع تبارك الله هاد الملائكة. هاد الهضرة قلناها ليها الفقيه، ولكن هو راه صم بكمون ما كيتصنتش. انت بعدا كاع ماشي فقيه. واش عمرك شتي شي فقيه تيمثل مع مالين السليمة ولعب دور كافر؟ من يحاكي الكفر ليس بكافر، واللي دار الذنب الله اللي غادي يخلصه. وانت السي موحى ما يكونش راسك قاصح. واش انا راسي قاصح ولا نتوما اللي قلوبكم وريوسكم قاصحين؟ دابا نموت انا ويتقطع رزق ولادي باش تبقاو نتوما على خاطركم. مع من كتهضر؟ يلا نتشاركوا الطعام. حسن لا، سليمان لا، ميلود لا، عبد الله لا، الله يجعل البركة ان شاء الله. وعليكم السلام. الله يخليك، تتعرف الجمع اللي في الدوار؟ ايه تنعرفو، الله يجعل البركة في مالي السليمة. واش يمكن لك تريبو ليا؟ اشنو؟ نريب الجامع؟ واش انت حمق؟ قول لي غير شحال تطلب والسلام. ما بقات في شحال كنطلب، هذاك راه بيت الله، راه غير ديكور ديال السينما. ولكن دابا راه ولا جامع ديال القبيلة. شوف غادي نعطيك 20,000، واش باقي بغيتي؟ القضية ماشي قضية فلوس، انا راه خايف من العقوبة ديال سيدي ربي. بغيتي تنزل عليا النعله؟ لا لا خويا لا، حتى القضية الجامع ما معانا. كيفاش؟ قلتي 20,000 ياك؟ ايه اكثر. ايوا القضية اللي نقدر ندير معاك هي نكري لك القروه ودبر راسك، شوف اللي يريب لك الجامع وما شفتيني ما شفتك. وشكون هادي سوق هاد الخسارة هادي؟ انت. انا؟ ايه. ولا شوف مع سلام، راه كان خدام معانا. الفقيه سلام؟ ايه. ما يبغيش كيف الفقهاء الاخرين. علاه خلاو يبقى فقيه، راه تبعوه حتى ولا هبيل. شاور مع سلام ورد عليا الخبار. موحى ياك ما عطلت عليك العشاء؟ يا بسم الله. بسم الله. موحى راه بدا كيمشي الحال. ما تخافيش، انا غادي نلقى الحل. هاكا نبغيك نيت نفرحوا حنا ونفرحوا الجيران معانا. غادي ندير واحد صغريته فاعله تركه. وعلاش غادي تزغرتي؟ ياك عاد دابا قلتي لي غادي تقول الحجام يجي باش يطهر لنا الدري. واش انا قلت شي حجام؟ انا غادي نقلب على سلام اللي يسوق ليا القروه. واش دابا انا فيما نهضر معاك على الدري تبقى تجبد لي هاد الهضره كلها؟ واش دابا بغيت تخليني ناكل على خاطري ولا هزي عليا هادشي؟ لا غير كول كول بالصحة والراحة، انا اللي غادي نتهز من هنا. اهلا سي سلام، عليك كنقلب. مرحبا، ياك سي باس ما كاين؟ لا جيت هنا نتشاور معاك في واحد القضية. قضية الجمع في راسي ما عندهمش الحق، الله ما تيقبلش التعدو. الجمع ما خصو يكون جمع حتى تكون قابل انت اللي مول الارض. واش كاينه شي حسنه بزز؟ ياك ما بغيتي نعاونك في الترياب؟ القروه باش نريبو موجودة. حتى انا موجود. يلا نشربوا واحد الكاس ديال اتاي ونتذكروا على القروه. عمر، احنا وصلنا وليدي، احنا وصلنا. زيد عب شوية شوية. زيد حبيبي، زيد زيد وليدي، زيد. يكاد تميز من الخير، كل ما ألقي فيها فوز السلام خزينة لم يكن نتير. عليكم السلام ورحمة الله. صفقي، أنا مزوقة فيك. بغيت بركة هاد السيد توقف معايا، بغيت نختن ولدي. أنا جبت لك الذبيحة. بسم الله، النية بالنية والحاجة مقضية. هاك جيب لي شوية ديال الدم. الله يرحم والديك الفقيه. يلا حبيبي، يلا ولدي. يا ربي انت تيسر يا ربي، يا ربي. بسم الله، بسم الله الشريف. خذ حبيبي، خذ ولدي، خذ خذ حبيبي. شرب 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 شرب. طيب عرش. يا ربي. بسم الله الشريف. شوية البخور بارك. الله يرحم لك الوالدين. الله. فيا ربي تما، ربي تما والنبي رسول الله. محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. اش هاد الفوضى؟ وانت يا موحى تبع هذا في حماقو. انا ماشي حمق، ولا حتى نقول الحق بغيت تردوني حمق. هاد الجامع كي تيقولوا من البناء العشوائي، المساجد لها مواصفات شرعية، اما هذا المسجد بني من اجل السينما فهو باطل باطل، ولصاحب الارض ارضه، كما لا يمكن اعتباره مسجدا حقيقيا لعدم توجيه الصومعة للقبلة. ولهذا أنا جيت باش نريبو، وكنتحمل مسؤوليتي قدام الله وقدام المخزن. اش من حق عندك انت ولا هو؟ الدين والشرع تيقولوا باللي أرضو خصها ترجع ليه. انت اللي كتهضر على الدين والشرع. ايوا السي انا غادي نهضر معاك بالقانون، والقانون تيقول ما تريب الجمع حتى تبني الجمع اخر. واش عندكم سي رخصه باش تريبو؟ ادوي يا موحى، ما كان شيء. يلا سوق هاد القسقاله وما بقيت نشوف كمارتك هنا. ما بقى مخزن في هاد البلاد. يا قلت لك سير الرباط جيب الرخصة، ولا كلامي زايد ناقص؟ انت كتقلب على الحبس. يلا انزل انزل يلا. أرى لك رجال. غدا دوز عندي البيرو، وانت دابا نتفاهم معاك. ايوا تبع ليا سلام في حماقو. موحى ما كاينش اللي كيعرف ليك قد المقدم، وبيني وبينك سخونية الراس راه كترجع بالبرودة. اش غادي نقول لك؟ لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله. مولانا نسعى ورضاك، لا من يرحمنا سواك، يا ارحم الراحمين. مولانا نسعى ورضاك، على بابك واقفين، لا من يرحمنا سواك، يا ارحم الراحمين. مولانا نسعى ورضاك، على بابك واقفين، لا من يرحمنا سواك، يا ارحم الراحمين. سي موحى ما بك والو، ال tension عندك مزيان والحرارة حتى هي طبيعية. انا اللي بيا هي ارضي اللي ضاعت مني ومرضتني في عظامي وفي راسي. غادي نصيفطك دير شي تحليلات ولا حتى هما بلاش. غادي نصيفطك عند واحد الطبيب نفساني صاحبي غادي يتهلا فيك مزيان. واش بغيت تقصد زعما؟ الطبيب ديال الراس؟ انا حمق. انا قلت لك انت حمق السي موحى، غير الا ما كاين حتى شي سبب عضوي هذا تيجعلنا نشكو بانه كاينه حاله نفسية. قول لي بعدا اش داروا لك في هذيك ال contrat؟ على انا عارف، قالوا لي حط صبعك انا حطيته. قول لي دابا كاين شي حل؟ المهم لا تيأس، راه لا يأس مع الحياة، وما ضاع حق من ورائه طالب. كلهم ضدي، القبيلة، القدام، الفقيه، ما عندي غير الله. غادي نعطيك شي كينات غادي تشرب وحده في الليل، غادي يهدنوا لك الاعصاب وغادي يخليوك تنعس واحد شوية. اش بيني وبين شي سينما؟ وعليكم السلام ورحمة الله. السي العربي. السلام عليكم. السي علي. الموحى لاباس؟ زيدوا لحلو، ما نبقاوش واقفين في الزنقة. مرة اخرى دابا حنا في مشكل، المهرجان قرب وبغيناك توقف معنا ما تخلاش علينا. انا دابا نوقف معكم، وملي بغيت اللي يوقف معايا لقيت عبور الريح. يهديك الله موحى، اش هذا الكلام هذا؟ واش حنا حمقين نوقفوا مع واحد بغى يريب بيت الله؟ بغيتي يوقع ليه ما وقع للكفار ملي بغى يريبوا بيت الكعبة، الله سلط عليهم طيره بابيله كترجمهم بالحجر. ما تيحس بالمزود غير اللي مضروب به. سيادنا وقت الصلاة هادي نمشيو للجامع ومن بعد نكملوا كلامنا. غير سيروا نتوما، انا ما فيا ما يصلي من ورا داك الفقيه. يلا سيروا لديوركم وراجعوا اسواركم، حفظوها مزيان. واخا الفقيه. وكل واحد فيكم يكتب 10 ديال المرات قول اعوذ برب الناس. واخا الفقيه. وانت يا محمد حفظ مزيان هذيك تباركه. واخا الفقيه. سمعتوني؟ يلا سيروا. أستاذ أنور، وعندك تنسى في العشية ما تدوز تصلي مع الناس، منها يشوفوك ويتعرفوا عليك ويهزوا لك شي دعاء النجاح. غير نجح ان شاء الله في الانتخابات وغنبني لكم في هذا الدوار واحد الجامع فاعل تارك. النجاح مضمون 200%. راه اللي قلت لهم انا ومقدم هو اللي كاين. امر تعمل. انت راه غندبر عليك في مراكش. الله يطولنا عمرك. نعم عبد الله. نعم ستي. تهلا ليا في الجمل ديال الاستاذ انور. يلا صدق مزيان. مرحبا سيدي. هاكاك الله يعطيك الصحة. الفقيه شتك قلبتيها انتخابات. الشريف، الانتخابات ماشي عيب، الانتخابات راه واجب وطني، والانسان المسؤول هو اللي خصو يسحب البطاقة ديالو ديال الناخب. قول لي سحبتي البطاقة ديالك ولا مازال؟ مازال. اش بعدا؟ شكون نتوما بالسلامة والعافية؟ شكون هذا؟ هذا الاستاذ انور المرشح جديد، وراه جا من الرباط. سي الفقيه. نعم. كيف قلتي نتلاقاو ورا العشاء، حتى انا باغي نصلي مع الناس ديال الدوار في هذا الجامع هذا. وانت ما تنساش البطاقة ديالك انت والعائلة والاصدقاء. السلام عليكم. وعليكم السلام. نعم. فقيه محكول فيك سلام، انت غير فقيه نتاع المناسبات. ايوا انا بعدا كنصلح للمناسبات، ما هو راه ما كيصلح لا للعادة ولا للعبادة. ايوا عندك غير نجي غدا ونلقاك كريتي الجامع لمالي الانتخابات. لا الانتخابات مازال، هادي غير الحملة. وفكرتيني في الشهادة الله يفكرك، المقدم قال لك دوز عنده. اش بغى؟ الله اعلم. تقوليش هاد الهضرة، حنا جيران وولدك راه بحال ولدي. لا يخطيك يا اختي نعيمه، كون عولت على موحى كون بقى ليا الدري بلا اختانا. قولي لي بعدا، واش هاد الملحفه اللي لابسه ديالك ولا صحاب الفيلم اللي عطاوها لك؟ ديالي، ما عطاوني والو. عرفتي الفيلم كله صورته بحوايجي. ايوا خليتك على خير. ما حسينا كاع بالطريق. سلامه اختي. سلامه. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم. سلام، نوض اجي نهضر لك. واش انت هاد الصالح وهاد الرضا بغيتي تستعمرهم لينا ولا؟ هاد الصالح راه كاينين مواليه، وانت زعما فقيه وعارف اش قال الله. وفين بغيتيني نمشي؟ نتوما باقيين حاملين ريحتي في هاد الدوار. حنا اللي ما حاملين ريحتك ولا انت اللي ما باقي حامل ريحتنا؟ كاع المصايب اللي تيوقعوا في هاد الدوار انت سبب فيها، حيت تتحرش الناس. انا ما تنحرش حد، واللي استفسرني تنفسر ليه. اسيدي سير الخلا وراه ما تفسر، ولا بغيتي تبقى في الروضة وتمعش سد داك الدلقوش وسير معايا في الخط قبل ما نوصلوا للخزين. السلام عليكم. وعليكم السلام. كاين سي موحى؟ لا، السي موحى عيط ليه المقدم، ما عرفتش علاش بغاة. مباركم سعود الختانه ديال ولدك عمر. الله يرحم والديك. غير سمعت باللي السي موحى ختن ولده وقلت نكون انا اول واحد يبارك ليه. وهاد الذبيحة هادي من عندي، حنا رحنا خوت. الله يرحم لك الوالدين. والسي موحى راه عزيز عليا، وباش تعرفي باللي عزيز عليا وعزيز عليا بزاف، حتى من الجزار انا اللي جبته. شريف، نزل انت ديك الذبيحة وسمي الله وسيل الدم. ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. اللهم رب الناس اذهب البأس واشف أنت الشافي لا شفاء إلا شفاء. الله يجيب العفو. اللهم آمين. شي بركة. الله يخلف. ويلي لا لا، راه جات جارتنا سرقاتو ليا وداتو ختناتو مع ولدها. مزيان هناتنا. ايه ها انت، ها هي الذبيحة، ها هي. منين جا هاد العتروس؟ هذا جاب واحد الراجل لابس قميجه زرقاء ومقلضم وعنده كرش خارجه. اجي يا موحى، هذاك الراجل شكون هو؟ ليش بغاك مقدمه موحى؟ موحى اجي جاوبني يا ويلي اجي. اللهم ادخله فسيح جناتك وارزق أهله الصبر والسلوان، آمين، والحمد لله رب العالمين. الله يخلف. الفقيه سلام، ها حقك من الوليمات الختانه. اكرمك الله. الله يجازيك بخير الفقيه، بغيتك تكتب لي واحد البرية. لمن بالسلامة؟ للرباط. لمن في الرباط؟ المدير ديال المركز ديال السليمة. مرحبا، يلا يلا. شتك الفقيه كاع ما تتلبس جلابه بحال الفقهاء الاخرين. وعلا بقات في الجلابه؟ انا راه قريت في احسن مدرسه للقران، وتعلمت على يد احسن الفقهاء في البلاد، وجلت وتجولت، ماشي بحال الفقيه اللي عندكم في الدوار تابع غير المقدم والمصلحة والزندقه. قول لي هذاك مدير المركز السينما اش بغيتي تطلب منه؟ رخصه ديال الترياد. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. إلى السيد المحترم مدير مركز السينما، وبعد، يشرفني أن أطلب من سيادتكم الموقرة منحي رخصة هدم المسجد الديكور، والذي استغل في تصوير فيلم بازوليني ولم يتم هدمه لحد الساعة، مما تسبب لي في عدة مشاكل تم على إثرها حجز أرضي واستعمارها من طرف أهل الدوار. وإنكم سيدي بهذه الرخصة ستنقذون حياتي وحياة أولادي إن شاء الله. دمتم في خدمة الصالح العام، وأطال الله عمركم والسلام. سكان هذه القبيلة لقد مضى زمن الأمبريالية والإقطاعية، وجاء زمن النزاهة والشفافية لتحقيق الديمقراطية، لأن الديمقراطية هي أساس بناء البنية التحتية في المجتمعات النامية، وذلك للرفع من المستويات الاجتماعية والاقتصادية. أليس كذلك سي الفقيه؟ وكواك الحق سيادنا، ما كتعاود غير الصلاة على النبي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الخوت يلا خرجوا على برا، راه الزردة كتسناكم. تفضلوا، الخير مازال امام ان شاء الله. يا الله. سلام سلام بريك، سبقوني للسوق، أنا جاي، وما تنساوش الطاجين. ايوا غبور هادي يا سلام. غابر غير في الروضة. اللهم الملقى مع الموتى ولا مع المنافقين. المنافقين المعيار هذا يا الفقيه، هذا اسمه الحق، والحق يعلو ولا يعلى عليه. ايوا انا قلت زعما نوقف ونسلم عليك ونترافقوا بجوج للسوق، الساعة انت سنيك عليا قد خزو. انا نترافق معاك انت؟ اعوذ بالله. من نهار وقفتي بجنبهم وحرضتيهم عليا، انا من طريق وانت من طريق. شكون هما اللي حرضت عليك؟ القايد والمقدم وبعض الناس في القبيلة. قلتي لهم باللي تنعمر الناس روسهم بالافكار الظلاميه، وانا ما تنعلمهم غير اللي علمني الله. واش علمك الله؟ تا الشيطان التخلويض. انا على الشيطان يا سلام. الله ينعلو ويخزيه. الرزيده. عيطت عليكم حيت نتوما غادي تشاركوا في المهرجان ديال الفولكلور في مراكش. والبارح اتصلوا بينا الناس ديال التلفازه، بغاو يديروا واحد البرنامج على المهرجان والفراقين المشاركين فيه. وهاد الناس ديال التلفازه اللي جايين بغاو يصوروكم خص يلقاوكم نقيين، البلاغي جداد وجلالب ورزوز مقادين، واللي عنده شي لحية يتحفها، وما تنساو خناجركم. وديروا في بالكم باللي القايد ورئيس الجماعة غادي يكونوا حاضرين. يلا سيدنا توكلوا على الله. موحى اجي، قالوا لي ما بغيتيش تشارك. لا نعم سيدي غادي نجي. ايوا هكذا نبغيك. انت موحى راجل مزيان ومرتك الله عمرها دار، ولكن تابع شي وحدين تينفخوا ليك في الراس بغاو يخرجوا عليك. مشكل الجمع ماشي مهم، المهم هما العلاقات. ها انت بديتي تتخسر مع الناس. لا نعم سيدي غادي نشارك. ايوا يلاه نعطيك la carte ديالك. واه الدوار ما تسمعوا الا خير. قال لكم القايد غدا ان شاء الله جمعوا فلوس عاد ديال الدوار، غادي يجيو مالين التلفزيون الحاضر في الغايب واللي ما جا يوم الا راسو. لا اله الا الله محمد رسول الله. صافي يا سيدنا. سيادنا سمعتوا المقدمة اش قال؟ الله يجازيكم بخير ما تحشمونيش معاه. وبغينا هذه الفرقة ان شاء الله باش تكون هي الاولى في هذا المهرجان، باش يبقاو تعيطوا علينا ديما. وما تنساو حيت غادي نبانوا في التلفازه. علي؟ نعم سيدي. مال محامجه؟ ومحا يحسن عوانو راه مشطون مع ارضو. وفكرتوني يا جماعة، محا راه ختن ولدو وعرض عليكم مجموعين. ياك اسيدي؟ اييه سيدي. يلا سيدنا هاكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. وقيت الدفين هادي ولا فقيه؟ وكما دارت الوقت تندورو معاها، الوقت تبدلات، الصيف ما بقى صيف والشتوى ما بقات شتوى، وكي تيقولوا العمل عباده. انا الفقيه، ها واحد الجلابه. قول لي فين وصلت قضية البرا؟ 100% ما غاديش يجاوبوك. انا غير باش ما تقول الفقيه السلة ما بغاش يكتب ليا، اما داك الجامع انا اللي غادي نلقى ليه الحل. لا البرا غادي تكون وصلات. واش خبر الدوار؟ الدوار مقربل، المقدم الدرب وما يتقلب فيك. هي السخانه تانيت الانتخابات. الانتخابات والناس ديال التلفزيون اللي جايين بغا يصوروا الفرقة نتاع تقلال ديالنا. ايوا الفقيه خصك تجي تفرج. التلفزيون؟ اييه مزيان. وعرفتي خصني نمشي نوجد راسي كيف قال المقدم للحفله. تبقى على خير. راه مني فقيه وإمام ومدن ومعلم وكنداوي الناس كيف تيقولوا في المثل، صباع الصنايع ورزق ضايع. تماما لاله اسيا. واش دار لك؟ حتى شي ما ضاع سيدي. انا بالنسبة ليا ما عليا غير نخبر الناس ديال الوزارة بشنو عينت وشنو شفت وشنو سجلت. ايه والله يهديهم يديروا بحسابنا لاله اسيا. يكون خير ان شاء الله. بسلامه سيدي، شكرا. السلام عليكم لاله. وعليكم السلام. احنا لاله صيفطتنا الوزارة باش نعملوا واحد البحث على المواطن والاستهلاك بالمغرب. مرحبا، دخلي اختي دخلي. بارك الله فيك. زيدي، مرحبا بك. مرحبا. زيدي. مرحبا بك لاله، زيدي. دار دارك. موحى زيدي اختي، زيدي زيدي. موحى اجي راه الناس ديال الاحصاء جاو. زيدي لاله زيدي وقبلي علينا. مرحبا بك. زيدي زيدي زيدي. مرحبا بك، جلسي انا جاية. موحى مرحبا، مرحبا بك بنيتي. كي دايرة؟ سلام سيدي. لاباس؟ الحمد لله. يا جيتي بوحدك؟ لا معايا الشيفور كيتسناني على برا. ايوا قولي لي يدخل. مرة اخرى ان شاء الله، زربانين شوية. مرحبا بك موحى، قبل المرأة تاعي. صحة والراحة. سي موحى جيب لي الحالة المدنية ديالك الله يخليك. وفين هي الحالة المدنية؟ مدرم شحال هادي؟ ضروري تعاودها. واخا. بسم الله. بسم الله. سي موحى الاسم العائلي؟ البركاوي. البركاوي. السن؟ ما بين 48 49. غير هاد الدراري اللي عندك؟ لا، كاين واحد عنده 10 سنين خدام عند عمو في الدار البيضاء. تبارك الله. عايش معكم شي حد اخر؟ بحال امك، نسيبتك، اختك، شي حد؟ لا، كاين غير انا والمراة والدراري. تبارك الله. الله يبارك فيك. السي موحى فاش خدام؟ كنت خدام فلاح في الارض ديالي قبل ما يبنيو فيها اصحاب السليمة داك الجامع، ودابا اني manœuvre عند الناس. على الارض اللي فيها الجامع ارضك؟ ايه. قال لي الفقيه بان الجامع تابع للجماعة وهو اللي ساكن فيه. الله يخليك ما ديريش ساكن في الجامع. انت دابا صيفتك المخزن وما بغيتش يتقيد عند المخزن باللي ديك الارض مسكونة. على هاد القبال غادي نسجل بلا الفقيه كيسكن معكم. حتى هادي لا، ما تقيديه كاع انت والسلام. واخا. سي موحى شنو كتفطروا؟ ويجيب الفطور الاحصاء. يا بسم الله. يا سيدي تبارك الله. أظهر لك في هذا الشيء الفقيه. هذا الشيء ممتاز. أستاذ أنوار، مالين التلفزيون غادي يعجبهم هذا الشيء. هذا الشيء غادي يشرف القبيلة. يا سيدي العجب، هذاك رئيس الجماعة قال لك بغا يقول شي كلمة. وإلا بغا يقول شي كلمة راه خصنا ليه البوق. كاين شي موتور الفقيه؟ موحى عنده الموتور والبوق راه في الجامع. يا وصلة الرحيم راه فيها الأجر. مبارك، عيط لي على موحى. معلم موحى، معلم موحى، معلم موحى. هز الموتور، سير جيب داك البوق ديال الجامع. يلا سير دغيا. معلم موحى، وين معلم موحى؟ والسي موحى، وموحى باز ليك اخويا. واه كون كنت انا في بلاصتك ما نجيب بوق ما نقرب لا للجمع ولا ساحته. غير بنقطة بنقطة كيحمل الواد. نحيد بعدا البوق اللي وقت ما أدى الاذان تيفكرني في ارضي، والعقبه للسمعه والحيوط. كنشكروا السيد رئيس الجماعة على الحضور ديالو، وحنا فرحانين حيت الناس ديال التلفازه تفقدونا وجاو يزورونا، وهذه مناسبة باش نحييو اعضاء الفرقة ديالنا اللي غادي يمثلوا هذه المنطقة في المهرجان الفولكلور مراكش. والسلام، يلا ضربوا الراس. عزيزاتي المشاهدات، أعزائي المشاهدين، مساء الخير. من زاغورة قلعة الأبطال ومنهل الخير والأصالة، نقدم لكم هذا الاستطلاع حول فرقة أقلال. والآن غادي نتوجهوا للسي موحى، وهو أحد الأفراد الأساسيين للفرقة، واللي ما كيعرفوهش الكثير من المشاهدين هو السي موحى والزوجة ديالو السعدية، هم ممثلين أيضا وشاركوا في عدة أفلام أجنبية ومغربية. السي موحى تفضلوا معنا. سمعنا السي العربي تكلم لنا على الفرقة، وبغيناك انت تقول لنا اشنا هما المشاكل اللي كتعاني منها فرقة أقلال. قبل ما نهضر على المشاكل في الفرقة غادي نهضر على المشاكل اللي عندي انا. مشكلي هو مشكل الجمع اللي بناوه صحاب السليمة في الارض ديالي، وملي سالاو الفيلم ريبوا كاع الديكورات وخلاو الديكور اللي في ارضي اللي منها كنعيش وكنعيش منها ولادي. ارضي. اش هاد الكلام موحى، اش هاد الكلام؟ ارى الناس الارض. باسم الكريم نبدا في تمجاد الرسول، يا بغينا نزوره في ظلمته يا هدي، صلي وسلموا على ابو محمد، ونزيد في صلايا ومحلايا واجبه، حلام العسل وحلام نتنكا يا دو، صلي وسلموا على محمد. لله يا الحضرة عاونونا في صلاة، صلاة النبي كتفجي الهوى لي، صلي وسلموا على محمد. واسلام ربنا للطلبايا والقارئين، أهل النظام واللي حفظوا الورايا دي، صلي وسلموا على محمد، صلي وسلموا على محمد، صلي وسلموا على محمد، صلي وسلموا على محمد، صلي وسلموا على محمد.